وشي على الاماكن البارزة، هنا هنا حد تقرص. يا ليلة الصقعة والعطرة، جاي تسوون يا ولو؟ والله نريد نرطرط الفيس تفليت ونطب النام. ليش معثور؟ مو اجنا الحاش، يعني انا قبل اعرف الحاشايه تقرص، اشو هسه تعض، يعني حتى الحاشايه تغيرت. الله اكبر، والمصيبة كبار، يعني من تقرصك وتريد تضربها تلوي ايدك. اول مرة اشوف حاشايه عندها كتوف، يعني تجي تطير. والمصيبة بعدها باردة، شوفوا حتى حمودينا لابس فروه، يعني التموز ايش راح يصير بينا؟ الله اكبر، مو حاشايه، هايشه هايشه، وتقرصك من اماكن ما تقدر تحكها، يعني تقرصني منها شلون احكها؟ الا بس عيني. شباب، الما عرف الحاشايه بقايه، والما عرف البق بعوض. شنو هالبعوض اللي يقرص؟ oh my God، رش.